السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه لامبو سور لو ريفوني. واليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش كنحددوا ليير. انا نعطيكم واحد الشيمه باش كنخدموا باش نحددوا ليير 2. اول حاجه كيكون عندي لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل، ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. كنحيد هادو لي ديديكسيون سور لو ريفوني جلوبال كتعطيني لو ريفوني امبوزابل. هذاك لو ريفوني امبوزابل كنضربو في واحد لو باغيم باش ندير لا كالكول، يعني كندير ليها كالكول ديال لامبو وكتعطيني لي هذاك ليير. ابخي هذاك ليير اللي كنلقاه كنحيد عليه لي ديدكسيون على لامبو باش تعطيني ليير 2. وغادي نشوفو خطوه بخطوه. غادي نبداو بالليير بروت. La base imposable est constituée par les revenus nets de plusieurs catégories de revenus à l'exclusion du revenu à profit soumise à l'IR selon le taux libératoire. يعني هنايا باش نحدد هذيك لا باز امبوزابل ولا لو ريفوني جلوبال كناخد جميع لي ريفوني ديال هذاك لو كونتريبيابل. يعني مثلا عنده جوج كناخد جوج، عنده مثلا ريفوني بروفيسيونيل، عنده ريفوني اغريكول كنجمعهم بجوج، عنده كلهم كناخدهم بخمسة. يعني شنو هو لو ريفوني جلوبال امبوزابل؟ هو لو ريفوني بروفيسيونيل بروت، لو ريفوني اغريكول بروت، لو ريفوني سالاريال بروت، فونسيير او موبيلي بروت. كندير لهم لو تريتمون فيسكال كاتيغوريال. يعني كل كاتيغوري كيكون عندها واحد لو تريتمون فيسكال اللي هو سبيسيفيك لهذيك لا كاتيغوري. يعني كل كاتيغوري كيكون عندها التريتمون ديالها. ملي كنجمع هاد لي غيير بروت كتعطيني ليير ولا لي ريفوني عفوا لي ريفوني بروفيسيونيل امبوزابل. يعني مثلا ملي كناخذ لو ريفوني بروفيسيونيل بروت كندير ليه تريتمون فيسكال كاتيغوريال كتعطيني لو ريفوني بروفيسيونيل امبوزابل. ملي كناخذ مثلا لو ريفوني سالاريال بروت كندير ليه تريتمون فيسكال كاتيغوريال كتعطيني لو ريفوني سالاريال امبوزابل. سا مارش. ملي كنجمعهم كتعطيني لو ريفوني جلوبال امبوزابل. هذا هو لو ريفوني جلوبال امبوزابل. سا مارش. يعني كيكون عندي لي ريفوني بروت كندير لهم تريتمون فيسكال كاتيغوريال على حسب كل كاتيغوري والتريتمون ديالها، كتخرج ليا لو ريفوني بروفيسيونيل امبوزابل كنجمعهم كيكون عندي لو ريفوني جلوبال امبوزابل. سا مارش. يعني كملنا الخطوه الاولى، شفنا لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. يعني نمشيو نشوفوا لي ديدكسيون سور لو ريفوني جلوبال. يعني هذاك لو ريفوني كيكونوا عليه دي ديدكسيون. هاد لي ديدكسيون سور لو ريفوني جلوبال كاينين دون اون ارجون اي اون ناتور اوكترويي وحابوس بوبليك. يعني ملي كنعطيو لي دون سوا لي دون اون ارجون سوا اون ناتور، سوا كنعطيو الفلوس ولا كنعطيو الحوايج ولا كنعطيو شي حاجه، هذيك القيمه ديال لي دون ديال الهبات اللي عطيناهم عندنا الحق ندير لهم لا ديدكسيون سو ليميتاسيون ملي كنعطيوهم لي حابوس بوبليك. يعني واحد لي زيتابليسمون اللي عندهم الحق كاين واحد لا ليست ديال هاد لي زيتابليسمون اللي عندهم الحق يستقبلوا هاد لي دون. وملي كيعطيو واحد لي دون اوكترويي او زوفر سوسيال كاين واحد ليميت ديال الشيفر دافير، واحد ليميت جوج في الألف ديال الشيفر دافير. يعني كناخد الشيفر دافير جوج في الألف ديال الشيفر دافير بحال البلافون. الا فت هذا البلافون كناخد غير البلافون، كنزل تحت ديال البلافون كناخد القيمه ديال هذاك لي دون. يعني كيما خدمنا في ليس نفس الحاجه في ليس نفس البلان. les intérêts sur prix d'habitation principale de la limite ديال 10% de revenu global ديال le revenu global imposable. يعني شديتي واحد القرض باش انك دير واحد لابيتاسيون ديالك، يعني دير واحد محل السكنه، عندك الحق على هذيك لي زانتيري. هذيك لي زانتيري عندك الحق دير لهم لا ديدكسيون ولكن ما تفوتش 10% ديال le revenu imposable. كاينه cotisation d'assurance de retraite d'une durée égale ديال 8 سنين دو لا ليميت. كاين هاد لي دون طو كاين بداو في 2016 ولا 2017 10% دو ريفوني جلوبال امبوزابل. يعني هادو دي بلافون 10% دو ريفوني جلوبال بور لي نون سالاريي. يعني هادوك نديرهم نون سالاريي عندهم واحد البلافون ديال 10% ديال لو ريفوني جلوبال. لي سالاريي عندهم 5% ديال لو ريفوني سالاريال. يعني لو ريفوني سالاريال ولا حيت كما شفنا قبيله لو ريفوني جلوبال كيتكون من لو ريفوني سالاريال بروفيسيونيل اغريكول، ولكن
ملي انت ماشي سالاري، عندك بزاف ديال لي غوفوني، عندك سالاريال، عندك بروفيسيونيل، مثلا عندك فونسيير، كناخدو 10% ديال لو ريفوني جلوبال ديالك بحال بلافون. ملي كتكون غير سالاري كتشد غير سالير، كناخدو السالير ديالك كنحسبوه 50% ديال لو سالير ديالك اللي هي لا باز امبوزابل سالاريال، 50% بحال بلافون. يعني عندك الحق تنقص لي كوتيزاسيون داسورونس دو روتريت على المده ديال 8 سنين بهاد لي بلافون. الا فتي هذاك لي كوتيزاسيون الا فاتو البلافون كناخدو غير البلافون، كانوا تحت البلافون كناخدو القيمه ديال لي كوتيزاسيون. يعني دابا عندي 4 ديال الحوايج هادو اللي كيتسموا لي ديدكسيون سور لو ريفوني جلوبال. يعني كيكون عندي لو ريفوني بروت امبوزابل اللي هو الصوم ديال لو ريفوني نيت كاتيغوريال، يعني لو صوم ديال لو ريفوني نيت كاتيغوريال، يعني لو ريفوني فونسيير اغريكول بخمسه بهم كنجمعهم كتعطيني لو ريفوني جلوبال امبوزابل. كنقص منه هاد لي ديدكسيون اللي شفناهم ب4 ولا ب5، هاد لي ديدكسيون اللي شفناهم ب4 يعني لي دون لي زانتيري و لي كوتيزاسيون داسورونس دو روتريت، كنقصهم هاد لو ريفوني جلوبال امبوزابل كنقصهم. اشنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل، كيبقى ليا لو ريفوني جلوبال امبوزابل. لا عاود باش نتاكد انكم ان شاء الله غادي تفهموا. يعني ملي كناخذ لو صوم ديال لي ريفوني اللي كاين عنده، لو ريفوني اغريكول، لو ريفوني سالاريال، فونسيير، كنجمعهم كتعطيني لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل. كنقص منه هذيك لي ديدكسيون اللي شفناهم دابا، كيبقى ليا لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل. ملي كنلقى هاد لو ريفوني جلوبال امبوزابل كندير عليه لا كالكول، يعني كندير لا كالكول ديال ليير. بالنسبه لا كالكول كيكون عندي، نعاود لكم لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل، كندير لابليكاسيون ديال الباريم، يعني كنحدد الباريم. عندي واحد الباريم نوريهم لكم دابا. كناخذ الباريم كنضرب في الفطور ديال الباريم، كندير الكالكول ديال ليير. ملي كندير لا كالكول كنقص لي عاوتاني ديدكسيون سور لامبو، يعني خاص تفرقوا لي ديدكسيون سور لامبو و لي ديدكسيون اللي شفناهم دابا. هادوك اللي شفناهم دابا كيتسموا لي ديدكسيون سور لو ريفوني جلوبال. هادو كيتسموا لي ديدكسيون سور لو ريفوني جلوبال. سا مارش. يعني باش نحسبوا ملي كنلقاو لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل كنضربوه فوا لو طون ديالو كيعطينا ليير. هاد ليير كنقص منه عاوتاني دي ديدكسيون سور لامبو وكتعطيني في الاخر ليير 2. سا مارش. هاد لي طابلو كاين عندنا لو ريفوني امبوزابل انويل او ما لي طون ديالو، وهاد الطابلو ديال مونسويل ديال الشهر لو ريفوني مونسويل. يعني هذا كنستعملو مثلا في المثال ديال ليير، حيت ليير كيكون مونسويل، يعني كناخد لو ريفوني مونسويل. ولكن في هاد لو ريفوني جلوبال، اللي كيجمع جميع لي ريفوني كناخدو سميتو كناخدو هاد المونطو ولا هاد الباريم ديال انويل. هذا فيه دي مونطو انويل وهذا فيه دي مونطو مونسويل ديال الشهر وهذا ديال العام. ça marche. يعني ملي كنلقى لو ريفوني نيت امبوزابل كنشوف في اين بلاصه كاين. مثلا الا كاين في هاد لا ترونش كناخذ هذيك القيمه اللي عندي كنضربها فوا 30%، كنقص منها السومه ديدوير كنقص منها 14000. كانت عندي القيمه ما بين 80000 و 180000، كناخذ هذيك القيمه كنضربها فوا 34 كنقص منها 17200. يعني دابا شفنا لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل، شفنا لي ديدكسيون، لقينا لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل، درنا لا كالكول ديال ليير. غنشوفوا دابا لي ديدكسيون سور لامبو. بالنسبه لي ديدكسيون سور امبو، اول حاجه هما شارج دو لا فامي. ديدكسيون ديال 360 درهم بار بيرسون ا شارج دو لا ليميت ديال 6 بيرسون. يعني ملي كتكون عندك واحد الاسره، هذيك الاسره كل فرد منهم كتنقص عليه 360. مثلا كانت عندك واحد الزوجه وجوج ديال الدراري، يعني عندك ثلاثه، كتاخذ 360 كتضربها فوا ثلاثه. عندك مثلا الزوجه واربعه ديال الدراري، كتاخذ هذيك الزوجه ديالك وربعه يعني خمسه، كتاخذ هذا المونطو كتضربها المونطو ديال 360 كتضربها فوا خمسه. عندك مثلا سته ديال الدراري والزوجه ديالك يعني سبعه، يعني في سته كتاخذ غير سته كتضربهم فوا 360. يعني عندك عاوتاني واحد البلافون. اشنو هما الناس اللي كيتعتبروا في لا فامي ديالك، الكونجوان ديالك يعني الزوجه ديالك،
لي زونفون خاص يكون العمر ديالهم اقل من 27 سنه، وما خاصش يكون عنده واحد لو ريفوني جلوبال امبوزابل، وواحد لو ريفوني ديالو لو ريفوني انيويل ديالو ما يكونش شادو الباريم ديال ليير، ما يكونش شادو الباريم ديال ليير. الا شفنا في الباريم ديال ليير هنايا، رجعنا شي شويه لهذاك الطابلو، اول حاجه في الباريم هي 300 الف درهم انويل، يعني ماشي 30 الف درهم انويل، يعني خاص ما يكونش لو ريفوني ديالك لو ريفوني ديالو اكثر من 3 المليون في العام. الا كان الريفوني ديالو اكثر من 3 مليون في العام ما كيتحسبش في هاد لو بارتي. ولا كان عندك واحد مثلا واحد الدري عنده احتياجات خاصه ما كاينينش دي كونديسيون. وكاين لامبو retenu à la source. بالنسبه ل retenu à la source غنشرح لكم ونعطيكم ليكزامبل. بالنسبه لير كالكولي يديموني دي retenu à la source opérés sur le revenu des contribuables si les retenus à la source sont imputables. في حالات كان imputable كناخدو هذيك لا retenue à la source كنقصوها، كنعتبروها بحال واحد لا ديدكسيون سور امبو، كنعتبروها بحال ديدكسيون سور امبو. الا كان هذاك عاوتاني هذيك حيت هاد لو retenue à la source فيه جوج الانواع، لو retenue à la source libératoire، retenue à la source non libératoire. الا كان libératoire ما عندك ما دير، يعني cela signifie que le prélèvement des taux libératoires ne peut donner lieu à aucune déduction. الا كان libératoire راه ما عندك ما دير. مثلا يعطيك راه في ليكزارسيس راه عنده واحد لو retenue على سورس ولكن libératoire يعني ما دير والو. ولكن الا عندك لو retenue على سورس نون libératoire كيكون بحال ديدكسيون سور امبو. نعطيكم اكزامبل. عندنا واحد الشخص عنده دي ريفوني لوكاتيف امبوزابل في المغرب ديال 94 الف، وعنده دي رودفونس اترونجي كيجيوه على برا ديال 72 الف. هاد 72 الف اللي كتجيه من ليترونجي كيخلص عليها واحد 10% ديال روتوني على السورس، كيحسب عليها كيخلص عليها واحد 10% ديال روتوني على السورس. باش نحسبوا لو ريفوني جلوبال امبوزابل قلنا كنجمعوا لا سوم ديال لي ريفوني اللي كاينين عنده جوج ديال لي ريفوني، كنجمعوهم بجوج كتعطينا 166 الف. سا مارش. كندير لا كالكول ديال ليير. ملي كندير لا كالكول ديال ليير كنشوف الباريم، كنلقى هاد 166 كاينه في الباريم ديال 34%، يعني كناخدو هذاك المونطو كنضربوه في 34%، كنقصو ليه السومه ديدوير اللي هو 17200 كتعطينا 39240. سا مارش. كنمشيو كنحسبوا لو روتوني على السورس. لو روتوني على السورس ديالنا هو 10%، كناخدو المونطو اللي كيجي على برا كنضربوه في 10%، كتعطينا المونطو ديال لو روتوني على السورس. هاد لو روتوني على السورس كنعتبروه بحال ديدكسيون سور امبو، يعني باش نخرجوا ليير 2 كناخدو هاد المونطو ديال ليير اللي حسبناه كنقصو منه 7200 اللي هو بحال ديدكسيون سور امبو، وكنلقاو ليير 2. سا مارش. نمشيو دابا لامبو على ليترونجي. كاين اشخاص كيكونوا في المغرب وكتكون عنده واحد لا روتريت، هذيك لا روتريت كيشدها على برا، حيت خدم مثلا في فرنسا ولا خدم مثلا في اسبانيا، ولا مهم كان مهاجر خدم دابا ولا روتريت في المغرب وكيشد واحد الفلوس ديالو كيجيو للمغرب وهو ساكن في المغرب. ولكن هادو كيستافدوا من 80% كيسترجعوها ديال ليير، كيتحسب عليهم ليير، ولكن ملي كيتحسب عليهم ليير كنرجعوا لهم 80%. كنحسبوا ليير عادي وكنرجعوا لهم 80%. ساهله حتى هي. نديروا واحد ليكزامبل. واحد شاد التقاعد من فرنسا ودابا ساكن في المغرب، كيشد واحد الصالير في العام ديال 16500 اورو ولا دولار بحال الا ضربناها في 11.20 لو طو تشونج ديال هذاك النهار غتعطينا بالدرهم 189800. ولكن هذا باش يستافد من هاد 80% خاص ملي يحول الفلوس ديالو الاورو يحولهم للدرهم ما يرجعهمش للورو، يعني يكون واحد لو ترانسفير ا تيتر ديفينيتيف اون درهم نون كونفيرتيبل. يعني ودول علاش كتعطيهم هاد 80% بحال كتشجعهم، حيت هما كيجيبوا الدوفيز للمغرب، كيجيبوا العمله الصعبه للمغرب. داكشي علاش كتعطيهم هاد اللي كيستافدوا من هاد 80% كيرجعوها ديال ليير. سامرش. يعني قلنا هاد المغربي كان خدام في فرنسا رجع دابا كيشد واحد الصالير ديال 16500 درهم ديال 16500 دولار ولا اورو بحال حسبنا طو تشونج اللي هو 11.5، يعني كناخذوا المونطو كنضربوه في 11.20 عفوا كتعطينا هذا مونطو بالدرهم. سامرش.
كتعطينا هاد المونطون بالدرهم. نمشيو دابا نديرو الخدمه ديالنا. هاد لي بونسيون اللي كيجيوهم على برا كيتحسب عليهم اول حاجه واحد لاباطمون. هاد لاباطمون الا مشيتي قلبتي على لاباطمون في الكود جينيرال دي زامبو غتلقاها هي 40%. يعني باش نحسبوا لاباطمون كناخذوا لو مونطون ديال هاد لا روتريت ديالو كنضربوه في 40% كتعطينا 73000 920 صا مارش. ابخي كنمشيو نحسبوا لا بونسيون امبوزابل، يعني هذا بحال قلتي الحسم كيسمحوا ليه في 40%. يعني كناخذوا هذا المونطون كنقصوا ليه هذا المونطون اللي حسبناه ديال لاباطمون كتعطيني البونسيون امبوزابل، كتعطيني البونسيون امبوزابل صا مارش. دابا كنمشي ندير لا كالكول ديال ليير، كناخذ هذا المونطون كنشوف الباريم فين كاين، كنلقاه في الباريم شاد له 34%. يعني كناخذ هذا المونطون كنضربوه في 34% كنقص ليه لا سوم ا دو ديوير اللي هو 17200 كنلقى هاد لو مونطون صا مارش. دابا نمشي نحسب هذيك 80% اللي كيسترجعها 80%. يعني غناخذ هاد ليير ونحسب عليه 80%. يعني كناخذ ليير كنضربها في 80% كتعطيني 16460. يعني هاد 80% كتعتبر بحال ديديكسيون سور امبو. يعني باش نحسب لامبو دو كناخذ هذاك لامبو اللي عندي كالكولي كنقص ليه لا ديديكسيون سور امبو اللي هي 16000 وكنلقى لامبو دو صا مارش. يعني دابا باش نحددوا هاد ليير دو ديما كيكون عندي ريفوني جلوبال امبوزابل كنقص منه لي ديدكسيون سور لو ريفوني كنلقى لو ريفوني نيت جلوبال امبوزابل كنضربو فوا لا باريم كيعطيني ليير كالكولي. هاد ليير كالكولي كنقص منه ديدكسيون سور امبو باش تعطيني ليير دو. Déclaration annuelle. Les contribuables sont tenus d'adresser à l'administration fiscale en déclaration de leur revenu global de l'année précédente. يعني هاد لي كونتريبيابل خاص يديروا لا ديكلاراسيون ديال لو ريفوني جلوبال حيت هادشي اللي درنا اول في هاد لا فيديو ديال ليبيزود نيميرو 2 هو لو ريفوني جلوبال، يعني كلشي لو ريفوني اللي كاين عنده. هاد افيك اون انديكاسيون و لي كاتيجوري دي ريفوني كي كومبوز، يعني كيحدد عاوتاني لي كومبوزونت. يعني كيكون عنده الانواع ديال لي ريفوني، شحال جاني من الصالير، شحال جاني من الريفوني بروفيسيونيل، شحال جاني من الريفوني فونسيير، شحال جاني من بروفي ايموبيلي كيعطيوهم كلشي صا مارش. هادو خاص يكونوا افون 1 مارس دو شاك اني pour les titulaires de revenus professionnels. يعني اللي عندهم revenus professionnels déterminés selon un régime de bénéfices forfaitaires. يعني هاد لو ريجيم دو bénéfices forfaitaires غنشوفهم ابخي. يعني نشوفوا كيفاش كنحددوا هاد لو ريجيم دو bénéfices forfaitaires. حيت عندنا لو ريجيم فورفيتير عندنا لا ريزولطا ريال يعني ريزولطا نيت ريال وعندنا لا ريزولطا نيت سامبليفي. هادو باش تفهم على الاقل الفكره ديالهم غتمشي لاشين يوتيوب ديال ضريباتي بحال هكا ضريباتي ولا غتلقاها ضريباتي على الاقل غتمشي غتلقى هاد لي ريجيم. يعني غتلقى لي ريجيم ريزولطا نيت ريال، ريزولطا نيت سامبليفي، ريزولطا نيت ريال كيرمزوا لها ب ار ان ار، ريزولطا نيت سامبليفي ار ان اس، وفورفيتير شي حاجه بالعربيه ما عقلتش عليها. يعني بالنسبه اللي كيحددوا لهم لو ريجيم دو بينيفيس فورفيتير خاص يمشيو يديروا ديكلاراسيون قبل 1 مارس. بالنسبه للناس اللي كيحددوا اللي كيستعملوا لو ريجيم نيت ريال ولا لو ريجيم نيت سامبليفي خاص قبل 1 ماي. يعني الاولين في الاول ديال شهر 3 وليكزامبل الثاني في الاول ديال شهر 5 على حسب لو ريجيم اللي كتستعملوا صا مارش. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو، طولت عليكم شي شويه، كنتمنى ان شرحت لكم الماكسيموم، حاولت نعطيكم الماكسيموم. الا كاينه شي بوا ما فهمتوهاش نحاول ان شاء الله في الفيديو الجاي نعاودوا نهضروا عليها. بالنسبه ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نبداو سواء ندير لكم اكزامبل على هاد البارتي نديروا اكزرسيس باش نكملوها نيت، ولا بغيتو ان شاء الله في الفيديو الجاي نخدموا ليير سالاريال، يعني نبداو بليير سالاريال وابخي نشوفوا لي زوتر كاتيجوري ان شاء الله. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو، ما تبخلوش على صحابكم وبارطاجوا معهم باش كلشي يستافد. ليكزامان راه قرب
كنحاول نزاب لكم شي شويه باش نكمل لكم على الاقل لو بروغرام. كنتمنى ان نشرح لكم كما قلت لكم الماكسيموم، و بون كوراج، الله يعاونكم.